share walaupun tasa berbiakbar macam orang berisisan dan tilawat nama baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا وإذا النفوس حشرت وإذا البحار سجرت وإذا بأي